السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحبتي وأصدقائي من جروب شهود الكردية، وياكم أخوكم كنت ولا زلت. اليوم راح أنزل لكم برنامج جديد، برنامج بيانو أو أورج شرقي للي يحب يتعلم على العزف عن طريق ال keyboard، keyboard الحاسب. البرنامج سهل، راح تلقون رابط التحميل أسفل الفيديو، هذا رابط التحميل. بس راح نشوف شلون راح نحمل البرنامج وشلون راح نستخدمه بهاي الطريقة. مثل ما تلاحظون راح يطلع لكم هذه الصفحة، ننتظر 5 ثواني. المهم هذا البرنامج مجرد ما انت تضغط على هذا المكان راح يبدي التحميل. هاني محمله مسبقا، هذا هو البرنامج. نبدي نستخرجه بهاي الطريقة. ظهر لنا هذا الملف، هذا نتخلص منه بعد ما نحتاجه. نفتح ملف، راح نلقى ال setup موجود هنا. راح نبدي ننصب البرنامج. انت yes. بعد ما انتهينا من التحميل راح نجي على قائمة start all programs. هذا هو البرنامج. مثل ما تلاحظون انفتح عندنا البرنامج بهاي الطريقة. اول شي لازم تجي تسويه، شلون تحوله؟ هسه هو keyboard غربي، keyboard غربي. راح نجي على قائمة option setup، هذا الاختيار نخليه على الأخير، هذا الاختيار نخليه على الأخير، هذا نخليه 528 وهذا نخليه 9. ننطي okay. الشغلة الثانية نجي على هاي setup، نجي على هذا الاختيار نخليه على ال Arabic. هنا نشتغل على الأورج بصوت عالي. شلون راح تستخدمه؟ عن طريق ال keyboard. تيجي على كلمة preset، هذه هي النغمات اللي موجودة كما تلاحظون. دائما اللي استخدمها هذه 60، مثل ما تلاحظون هذه اصوات هواية، تقدر انت تستخدم اي صوت، بس انا اللي راح استخدمه اني راح استخدم هذا. زين، طريقة العزف على ال keyboard شلون راح تصير؟ اول شي تيجي تضغط زر caps lock الموجود تحت ال tab بال keyboard وتبدي العزف. الجواب عندك من حرف Q إلى حرف ال P، والقرار عندك من حرف ال Z إلى حرف ال M. هذا القرار. لوحات البيمول تيجي تلقاها بالأرقام بال keyboard 3 5 7 9، هذا لوحات البيمول. يحب يعني يعزف على المقامات التركية، تجي على نفس ال setup، تختار هنا، عندك شرقي، عندك غربي، حسب. بس انا راح اختار ال Arabic، لان التشريق هنا تبدي العزف على المقام يسمونه مقام البيات او الصبا او حسب. هاي قائمة المقامات تقدر تطلعها انت من اليوتيوب. وان شاء الله يا ربي هذا البرنامج راح يعجبكم وتستمتعون به. كان معكم اخوكم كنت ولا زلت، تقبلوا مني احلى التحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.